السلام عليكم الاخوان، رمضان مبارك سعيد. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على حساب الجبادور ديال 1000 ريال، ها انتم فيه اللوينات بزاف. كاين شي لوينات بحال هاد ال bleu ciel، كاين بحال هاد الزيتي، هاد ال bleu marine، كاين بحال هاد الكحل، وكاين بحال هاد الكرونه. هادو بالنسبة للجبادور الصغير. اما بالنسبة للفوقيه ديال 1000 ريال فيها اللوانات بزاف الاخوان، كاين الكرونه، كاين الكحل، هذا راه commande ديال السيد هذا، وكاين ال gris بحال هكا راهي commande. اما بالنسبة للوينات فيها اللوان بزاف، كاين اللي كيبغي اللوان بحال هكا، هذا كحل، هذا blanc cassé، هذا bleu ciel، شتي كيفاش داير، هذا gris، خضر، bleu marine. هذا بالنسبة للوان غير اللي مغلوقين. اما بالنسبة للوان اللي مفتوحين كاين اللوان بزاف، كاين الزرق bleu roi، كاين البيض بحال هكا بالسفيفه كتبدل وصافي، هانت كاين الخضر بحال هكا، شي جميع اللوينات الاخوة. وبالنسبة les tailles، راه ماشي standard، راه فيها les tailles الاخوان، راه فيها les tailles ماشي standard وكتلبس، يعني الا كانت غير ال M راه تبارك الله كتلبس. وهذا الثوب ديالها الثوب جوهره، ثوب جوهره، خدمة نقيه، finition ناضيه، كتلبس اللي غلظ يلبس واللي رقيق حتى هو يلبس. خدمة نقيه، finition ناضيه الاخوان. يعني انا نخلي لكم النمرة ان شاء الله بحول الله، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، يصوني عليا ولا يصيفط ليا في الواتساب. المهم ال quantité موجوده، العدد موجود. هانتي اللوينات ناضيين، اللهم بارك، شي اللوينات ناضيين، خدمه فيها نقية الاخوان. المهم عندكم الفوقيه الصغيره الجبادور حتى هو الصغير، والفوقيه الكبيرة رجالية، فيهم les tailles. هادو الاخوان 50 درهم، شي على شي، ثمن واحد باش نكونوا واضح، الله يسهل عليك، فهمتي. بالنسبة للعدد يعني العدد موجود، ال quantité موجوده، واللوينات اي لون كما كان النوع ديالو. بغيتي تاخذها، يعني بغيتي تاخذ مثلا الفوقية بوحديتها مرحبا، بغيتي بحال دابا نعطيوها لك مع البلغه ماشي مشكل، بحال دابا نماريوها لك مع البلغه. اما بالنسبة للوينات اي لون كما كان راه كاين. بعض المرات كتمشي هكا خضر مع الزيتي مع الزيتي، الكحل مع الكحل، وبعض المرة كتغير السفيفه، يعني الابيض عاوتاني بحال هكا، الابيض كتبدل السفيفه، بحال دابا الابيض، الكرونه، الخضار، كذا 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 الى اخره. ها انت شي كيفاش كتبدل. والثوب ديالها ثوب واعر، الله يعمرها دار. هادي دابا شي 3 سنين وانا خدام فيها، عمر شي واحد صراحه، عمر شي واحد تشكى منها ولا شي حاجه. شي هانت عمر شي واحد قال لك هاد الثوب هذا راه ناقص ولا الخدمة ناقصه ولا شي حاجه، عمر شي واحد قالها، الحمد لله. يعني كنحاولوا اننا واخا الحاجة يعني رخيصة في الثمن، مزيانه، qualité ناضيه، داك الشيء يا سلام. المهم مرحبا بكم الاخوان، النمرة انا غادي نخليها لكم في التعليق، واللي بغى شي حاجة يسولني في التعليق، واللي بغى شي حاجة ال quantité موجوده، يصوني عليا في النمره. وما تنساوش شي تعليق زوين، الله يجازيكم بخير، باش كتحفزونا نديروا لكم فيديوهات، فهمتي. مرحبا بكم كاملين وتحياتي لكم الاخوان.